السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى انكم تكونوا دوزتوا الفروض الاولين بخير وعلى خير. دونك كيف ما طلبتوا مني اليوم غادي نخدم معكم ان اكزامبل دو devoir surveillé نيميرو 2 في الدورة الاولى سيمستر 1 pour les troncs communs scientifiques. دونك في هذا لو devoir دونك غادي نكتب هنا ديسي دونك تيسي بيوف. دونك بالنسبه لهذا لو دوفوار حاولت انني نجمع فيه الماكسيموم ديال الدروس، يعني كاع الدروس اللي طلبتوا مني اللي قلتوا لي ممكن انه يكون فيه لو كونترول بحال لي زاكسيون ميكانيك لو موفمون لو سانتيز دي سبيس شيميك لاتون. انه في هذه الظرفيه اللي حنا تنعيشوها لي بروف ما بقاوش مقادين مع بعضياتهم، كل واحد وفين وصلوا. دونك في هذا لو دوفوار فيه دو زيكزارسيس في لا شيمي، exercice في la synthèse ou exercice في l'atome, ou 3 exercices في la physique, 2 exercices في le mouvement ou l'exercice في les actions mécaniques. إذا نبداو بلا chimie. Voici le protocole permettant de réaliser la synthèse d'un savon. Donc هذا هو le protocole اللي غنستعملوه باش نديرو la synthèse ديال الصابون، بغينا نصنعو الصابون. Introduit dans un ballon de 250 ml. Donc عندنا واحد le ballon اللي هو من الفئة 200 تيهز 250 ملل، درنا فيه 20 ملل l'huile d'arachide, donc zit, 10 ml de solution d'hydroxyde de sodium, soude, et 20 ml d'éthanol à 90 degrés. Adapte au ballon un système réfrigérant et porte le liquide à ébullition douce pendant 20 minutes. Donc, on a les réactifs dans un ballon. Avec un chauffe-ballon, le montage est chauffage à reflux. Chauffage à reflux. Question 1. Associe à chacun des lettres du schéma la légende qui convient parmi les suivantes. Chauffe-ballon, ballon, potence, tube, réfrigérant, mélange réactionnel. Donc pour la question 1, donc on a dit petit A. Donc ça c'est un support ou bien un potence. Une petite O. Donc c'est un potence. B. هنا B ديجير لهذا الجهاز كله، هذا c'est un réfrigérant. C c'est un ballon. D c'est le mélange réactionnel. Le mélange réactionnel هو اللي درنا فيه 20 ml d'huile de la soude plus l'éthanol. Et هذا هو لو شوف بالون داك اللي غادي يسخن لينا هاد لو ميلونج رياكسيونيل في هاد لو مونتاج ديال الشوفاج ا روفلو. بارفوا يقدر يسولكم حتى على هاد البلاصه، هاد لو تيوب هذا وهادي. دونك في هاد لو شوفاج ا روفلو لو راه كيدخل لينا من التحت، سي لونطري دو ici c'est la sortie d'eau. Donc la deuxième question: quel est le rôle de la circulation d'eau dans le tube réfrigérant؟ دونك شنو قلنا الدور ديال الماء، هذا الماء اللي تكلمت عليه تيدخل من التحت وتيخرج من الفوق، اشنو الدور ديالو؟ دونك حنايا هذا لو مونتاج بحال ليدروديستيلاسيون تقريبا. هي ليدروديستيلاسيون ديك لا فابور اللي تطلع لينا في لو ريفريجيرون ما باقيش ترجع عاوتاني لو بالون. هنايا لا، هنا لو ميلونج رياكسيونيل اون لو بورت ا ليبوليسيون، يعني تيتبخر وداك البخار ملي تيتلاقى مع لو فخواد هنايا تيتعاود تاني توقع عليه لا كوندونساسيون ويرجع عاوتاني يتفاعلوا وهكا يعني سي لو سويت تيتسالي لنا لو طون اللي حددنا ديال لا رياكسيون اللي هو 20 مينوت وتنطفيو وتناخذوا لي برودوي اللي هما النواتج ديالنا. دونك شنو هو لو رول ديال لا سيركولاسيون دو؟ دونك بحال قلنا شنو هو لو رول ديال لو ريفريجيرون de façon générale. Donc c'est condenser les vapeurs d'un réactif, donc il permet d'éviter les pertes de matière. Donc الدور ديالو هو انه تيجي التكاتف ديال هذوك البخار اللي تيطلع لينا في لو بالون في لو ميلونج رياكسيونيل. دونك تيطلع لينا البخار هنايا اون فوا تيتلاقى مع هاد لو فخواد تيرجع عاوتاني تتوقع عليه لا كوندونساسيون ديال لي فابور d'un réactif. دونك هادوك لي فابور ما تيضيعوش لينا، دونك تنقدر انني نحتفظ بهم. دونك il permet d'éviter les pertes de matière، نقدر نتجنب انه دوك لا ماتيير انها تضيع ليا.
دونك يقدروا يسولونا اوسي في لي كيسيون انا زدت لكم هذه على لو شوفاج ا ريفلو اللي هو هذا اصلا كله اشنا هو. دونك هذا سو شوفاج ا ريفلو il permet de chauffer le mélange sous pression atmosphérique sans perdre la matière. دونك هذا لو شوفاج يقدر اننا نسخنوا واحد لو ميلونج واحد لو ميلونج الا بغينا نديرو لا سانتيز او لا بغينا نصنعوا واحد الحاجه. دونك يكون عندي دي رياكتيف تنوضعو مني تنعرف اني هاد الرياكتيف الا تفاعلوا بيناتهم راه غيعطيوني دي سيغتان برودوي اللي انايا محتاجاهم. هذوك لي برودوي وليتي ناخذوهم انطلاقا من le chauffage à reflux. Donc il permet de chauffer le mélange sous pression atmosphérique تحت من الضغط الجوي. دونك هنايا ملي تنبقاو تنديروا هذا التفاعل تنخليو هنايا مفتوح ما تنسدوش لانه الا سديناه وهذا الضغط اللي كاين هنا يقدر يتوقع اون اكسبلوزيون يقدر يتفرقع هادشي كله والله يحضر السلامه. دونك تنخليو دائما محلول باش انه اصلا حنايا البخار اللي غادي يطلع راه غادي توقع ليه لا كوندونساسيون قبل ما يمشي. دونك ما غاديش توقع لا بيرت ديال حتى شي حاجه. دونك هذا هو الضرر ديال الشوفاج غوفلي. ويقدروا يسولونا حتى على لو رول دي بيير بونس. حنايا في هذا لو مونتاج او بيان في هذا الشوفاج غوفلي تنزيدوا دي بيير بونس اللي هما احجار اللي ما تيتفاعلوش مع لو ميلونج رياكسيونيل. تيبقاو الدور ديالهم هو انه تيدير لينا تيوزع لينا الحراره على لو ميلونج كامل. دونك سي ريغولاريزي لو شوفاج يعني لا تمبيراتور تكون هوموجين بالنسبه لا رياكسيون كامله. وحتى بحال الدور ديال المعلقه هو تيتفاعل وهما تيحركوا هذوك لي رياكتيف اللي كاينين. Donc, donc troisième question, quels sont les réactifs utilisés pour la synthèse du savon? Pour les réactifs qu'on a utilisés, l'huile d'arachide, donc l'huile d'arachide. Tani 10 ml de solution d'hydroxyde de sodium, donc solution d'hydroxyde de sodium ou l'éthanol. ليتانول راه الصابون اللي عندنا في ديورنا وكاع الصابون اللي تتشوفوه كاين في السوق دابا راه هذا هو لا باز ديالو. باش يصنعوا واحد الصابون تيديروا واحد الزيت وتيديروا ليدروكسيد دو صوديوم اللي هي NaOH الاسود وتيديروا معاه ان الكول. هذا ليتانول هو واحد لو تيب ديال لي زالكول هو الكحول. ملي تيخلطوا هادو بثلاثه وتيديروا لو شوفاج غوفلي راه تيصنعوا في الاخر تيحصلوا على صابون اللي تنستعملوا حنايا تنغسلوا به يدينا تنستعملوه في الحياه اليوميه ديالنا. Alors, quels sont les réactifs utilisés pour la synthèse du savon? هما هاد الثلاثه هما لي رياكتيف وبالطبع لو برودوي راه غيكون هو لو سافون بلس شي حاجه اخرى. ومن بعد كاين واحد البروتوكول اللي تنبقاو تنتخلصوا من داكشي اللي كاين من بين لي رياكتيف. دونك تحصلوا فقط على لو سافون. Donc, quatrième question, quel est le domaine de pH de la solution d'hydroxyde de sodium? L'hydroxyde de sodium ou NaOH. Donc, le domaine, c'est une base. Donc, le domaine de pH est supérieur à 7. Donc l'exercice 2 تيخص الدرس ديال لاتوم. كاين اللي واصل هاد الدرس كاين اللي ما واصلوش اللي فات دارو يخدم هاد ليكزارسيس سينو صافي يكتفي فقط بلا سانتيز غتكونوا اغلبيه وصلتوا لا سانتيز دي سبيس شيميك. ليليمون شيميك كلور Cl possède deux isotopes. انت يقول لي الكلور تعرفوا هاد الذره ديال الكلور كاين عندها بحالها في الطبيعه تيشبهوا ليها بزاف. دونك تيتسموا هاد لي زيزوتوب. لي زيزوتوب يعني كاينين بزاف ديال ذرات الكربون وعندهم لو ميم زاد يعني لو ميم نومبر دو بروتون. خاصني ورقه. بحال مثلا الكربون اللي كاين في الطبيعه بنسبه كبيره هو الكربون 12 6. دونك كاين حتى كربون اخر اللي كاينين في الطبيعه بحال مثلا الكربون 14 6. دونك حتى هذا كاين ولكن بنسبه قل من هذا. دونك هذا مع هذا تيتسموا لي زيزوتوب. لي زيزوتوب يعني عندهم نفس الرمز نفس لو سيمبول عندهم نفس لو نومبر دو بروتون ولكن تيختلفوا في لو نومبر ديال لي نيوكليون اللي هو يعني هنا عنده 12 وهنايا عنده 14.
Alors pour le chlore, il y a deux isotopes. Le premier isotope du chlore possède 17 électrons et 35 nucléons dans son noyau. Déterminez le nombre de charges Z. Donc le nombre de charges Z, pardon. Donc le nombre de charges هو Z. Z هنايا هو le nombre de protons. Donc le nombre de protons اللي تنرمزوا ليه ب Z et aussi le nombre d'électrons. وهنايا عندي combien d'électrons؟ قال لك 17 électrons اذا راه Z راه كتساوي 17. عدد الالكترونات هو نفسه عدد ديال البروتونات. اذا هما قالوا لك الكترون اذا راه عدد الالكترونات اللي قالوا راه هو Z اللي هو 17. Pour la question B, déterminer le nombre de neutrons n de cet atome. Donc حنا شفنا في الدرس واحد العلاقه اللي تقول لنا بلي le nombre de neutrons plus le nombre de protons هو le nombre de nucléons. Donc هنايا في l'atome تنتكلم على atome. Donc كاينه c'est le noyau دايرين لي به des électrons. وكاين هنا des électrons. Donc في هذا le noyau بالضبط راه فيه هذا le noyau égal des protons plus les neutrons. Donc les neutrons plus les protons. Les protons تنرمزوا ليهم Z و les neutrons تنرمزوا ليهم N. La somme ديال هاد Z plus N راه هي A و A تنسميوها nucléon. nucléon يعني هاد لي نيوكليون هما المجموع ديال هادوك لي بروتون و لي نوترون اللي كاينين لداخل ديال لو نوايو اللي هو النواه. الوغ الا قلنا ا ايتيغال ان بلس زد الوغ ان اللي حنايا تنقلبوا عليها هي لو نومبر دو نوترون ايتيغال ا موان زد و حنايا هو لو نومبر دو نيوكليون. لو نومبر دو نيوكليون هو 35 و لو نومبر دي بروتون هو 17. دونك 35 موان 17 غتلقاو 18 neutrons. Donc n est égal à 18. Donc, la question c'est donner le symbole du noyau de ce premier isotope de l'élément chlore. Donc le symbole تنرمزو ليه بهاد الرمز X A Z. Donc X هو le symbole ديال هذاك l'atome و l'atome هنايا X راه هو le chlore. A c'est le nombre ديال les nucléons و le nombre de nucléons هو 35. Et Z c'est le nombre de protons. Le proton هو 17 اللي هو le même nombre d'électrons. Alors le symbole ديال هاد ليزوتوب البروميير ايزوتوب ديال الكلور غنرمزو ليه ب Cl. غنكتبو هنايا A اللي هي 35 وهنايا Z اللي هي 17. دونك هذا الرمز هذا هو لو سامبول ديال هاد l'atome. Pour la deuxième question, sachant que le deuxième isotope possède 2 particules de plus dans son noyau que le premier. Donc كما شرحنا هنايا l'atome ديال الكلور l'atome ديال الكلور في النوايو ديالها هادي كاينين 35 نيوكليون يعني 17 الكترون بلس 18 نوترون يعني كاينين 35. هنا قال لك sachant que possède 2 particules de plus يعني 35 plus 2 غتعطينا هي 37. هاد 37 هي A اللي هي le nombre de nucléons. Donc شنو كتبنا هنايا قلنا دونك لو نوايو كونتيان دي بروتون بلس لو نوترون. اصلا حنايا تنعرفوا بلي لي بروتون ما عمرهم تيتبدلوا ما عمر لو نومبر ديال لي بروتون تيتبدل. دونك لي زايد اللي غيكون زايد على هاد لاتوم هو لو نومبر دو نوترون لانه لو نومبر دو بروتون هو لو نومبر دي الكترون على برا. يقدر الذره تفقد الكترون ولا تكتسب الكترون ولكن بالنسبه للبروتون راه تيبقى فيكس ما عمرو تيتغير نو شونج jamais. Donc ديك جوج اللي غادي يتزادوا غيكونوا تزادوا هما le nombre ديال les neutrons. Alors tous les isotopes ont le même nombre de protons Z. Donc le nombre de neutrons اللي تزادوا عليهم هو جوج. Donc قال لك identifier ces deux particules. جاوبنا. Voilà, donc pour le premier chlore, on a A est égal Z plus N égale 35. Pour le deuxième chlore, A est égal Z plus N est égal 37. Donc Z est égal 17 غتبقى fixe, donc N est égal à 20. Il y en a 20 plus 17 غتعطينا 37 اللي هي le nombre ديال les nucléons. Alors les deux particules sont des neutrons. هادو اللي قال لك identifier هادو اللي تزادوا هما les deux neutrons. Donc B, donner le symbole de ce deuxième isotope de l'élément chlore. Donc le chlore غادي تكتب عندك Cl37 هو A
دونك هذه هي ا وهذه هي زد. تزادت عليه جوج على هذاك القديم، اذا كانت 35 غتولي 37، وبيان سور لو نومبر دو بروتون غيبقى هو. دونك اون باس